هذا بصفة عامه. ما نعرفش اذا كنتم عندكم بعض سؤالات، تفضلوا. احنا essentiellement جينا على حمله النظافه. bon، انت بارك الله فيك حكيت لنا تقريبا على démarche كامله، فهمتني، على حمله النظافة اللي تقامت ال période هذه. باش نحبوا نوثقها شويه، معناها شوية تصور للبلايص اللي وقع في التدخل في فترة حمله النظافة وتقريب شوية معناها كل العناوين الكبيره، كما نقولوا وقع كذا وكذا وكذا، وفي البرنامج معناها حتى وين تكمل مش يقع كذا وكذا، فهمتني. والله هو توا حاليا الحاجات اللي قمنا بها في نطاق الحملة الاخيرة هذه عندنا خاصة خير. عندنا العناية بالفضاءات الخضراء، هذا قامت به المندوبيه مشكوره. العناية بالفضاءات الخضراء، اعطاني سي بشير équipe في مده 4 ايام، فهمتني، قاموا معناها بالعناية بالمناطق الخضراء واعاده تشجير المناطق، معناها الاماكن اللي خالية من الاشجار. هذه شكون قلت؟ سي بشير تابع شنو؟ هذه المندوب الجهوي للتنمية الفلاحيه. المندوب الجهوي للتنمية الفلاحيه. معناها بعض المتداخلين في الميناء جابوها لنا معناها باسم الاتحاد الجهوي للفلاحه والصيد البحري، اللي هي معناها بعض شو اسمه الحكوك نتاع الدهن ومعدات معناها نتاع الدهن، وثم 200 متر bargataire باش نعديو الماء للرصيف الشمالي، وزوز براوت، وبعض معدات معناها نتاع التنظيف وكا. معناها ماشي الكمية اللي طلبناها. هذه مساهمة من مساهمة من بعض المتدخلين في الميناء. انا اللي عندهم مساكن كيما نقولوا. من بعض الشركات، خاصة شركات تربية الحياة المائية. هذا اللي على بالي به أنا. هو بالله قبل هذا، سامحني، العمل التطوعي هذا شكون قام به؟ تو انت بكري كي قلت معناها مش يجي مرحبا به، فماشي اطراف دون اللي معاك انت، معناها العوان اللي معاك انت، فماشي اطراف خارجية جات كمتطوعين ولا كذا ولا كما؟ الى حد الان ما زلت ما ريتش شكون. كلهم الاعوان اللي تابعينك انت؟ اللي الاعوان انا والاعوان المندوبيه الجهوية للتنمية الفلاحيه. بعثوا اعوان. لا، سي بشير ما قلت لك بعث لي لمدة 4 ايام، بعث لي. هذوما التشجير اللي عملوا التشجير. عملوا التشجير ونظفوا معناها المناطق الخضراء الكل، فهمتني. entre parenthèses راهم ينظفوا ويهزوا الاوساخ اللي ينظفوها. عندي القائمه، طلبنا منهم معناها القائمة هذه، جاب لنا البعض منهم، فهمتني، والباقي مازال. هذه المعدات اللي وعدك بها نتاع شنو اسمه؟ الاتحاد الجهوي. الاتحاد الجهوي في الصيد البحري. رئيس الاتحاد الجهوي للفلاحه والصيد البحري. نعم، مساهمة البلدية. ايوه، البلدية حقا تو. البلدية باش تساهم معنا rien que في معناها بالشاحنه والتراكس. التراكس والشاحنه. فما تراكس هوني privé، هوني تابع الادارة تاع المنصف اللي ركح فيها هذيك. هذاك الكل تابعه النشاط اللي قاعدين نقوموا به. لانه وقت اللي نلقى واحد عنده فضلات وعنده اوساخ نعملوا باش يجيب تراكس وكاميون نهزه، وهذاك ايش صار. انا الصباح برك عاود كلمت، هذاك علاش مشى جاب التراكس. لكن التراكس هذيك تو تخلص ولا جاي تطوعي؟ تخلص، يعني مش في نطاق. هذاك العمل نتاعو الاغلبية في الميناء، لكن يخلص كيما عملت بالنسبة للفترة الفارطه، فهمتني. نهار حمله النظافه، فهمتني، خلصنا كان الكاميونات، ومن بعد حمله النظافة خلص هو في الاتحاد نتاعو، فهمت. معناتها هذيك مساهمة البلدية، انت التدخل الوحيد البلدية. مساهمة البلدية تجي معناها في اليوم العظيم. اليوم العظيم. اليوم العظيم اللي باش نلموا فيه معناها المعدات الكل وباش نقوموا بحملة معناها نتاع رفع الفضلات الكل. هذا ان شاء الله باش تكون معناها في الاسبوع الثاني نتاع شهر جانفي. خلال الاسبوع الثاني نتاع شهر جانفي باش نحاولوا نجيبوا حتى المعدات من وزارة التجهيز والمعدات تاع البلدية مع المعدات الموجودة عندنا المتوفره، فهمتني، ونعملوا حمله معناها رفع الفضلات الموجودة بالارجاء الميناء الكل. هذه ان شاء الله في الاسبوع الثاني كما قلت لكم قبل الاختتام تاع الحمله. احنا تو الاغلبية نستناو معناها في العملاء اللي باش يجيو باش يقوموا بعملية الدهن تاع الارصفه والكل، فهمتني. عندنا تو الكمية موجودة نتاع الدهن، نجموا نشوفوا الخدامة. الخدامة هذا يمشي يوفرهم لكم الاتحاد الجهوي؟ الاتحاد الجهوي الفلاحة والصيد البحري، هذا هو باش يجيب الاشخاص، لكن الخلاص نتاعهم باش يتم عن طريق المندوبيه. وخلاص عن طريق المندوبيه. خلاص عن طريق المندوبيه. فهمتني؟ وهذه هي الحملة تقريبا كل كانت تاع النظافة. هي الحملة فيها quatre volets. ال volet الاولاني اللي قمنا به احنا هو الاناره. الاناره العمومية اللي قمنا به، صلحنا الاضواء كل، امورنا واضحة. ال volet الثاني هو التشجير والعناية بالفضاءات الخضراء اللي قامت به الخيام في المندوبيه. ال volet الثالث هو دهن الارصفه ولا المدخل نتاع الميناء والكل. ال volet الرابع هو وضع العلامات ولا الاشارات المرورية داخل الميناء. وهذا معناها اللي تعهد به الاتحاد الجهوي للفلاحه والصيد البحري، تعهد كون باش يجيب لنا الاشارات المرورية باش نركزوها داخل الميناء. هذوما les quatre volets، فهمتني؟ اللي تم منهم تو. اللي تم منهم عندنا الاناره تمت. الاناره تمت. الفضاءات الخضراء تمت. يبقاو بالنسبة لل deux volets الاخرين. وعندنا ال volet معناها اللي باش قلت لك وخرناه معناها في الاسبوع الاخر، في الاسبوع الثاني نتاع شهر جانفي. بالنسبة لرفع الفضلات. احنا نقول en tout pour tout ثم 5 volets. المجتمع المدني، جمعيات ما فماش. إيه، ما فماش جمعيات. جاني حاط. وهذاك علاش، خاطر ثم الناس تحب جمعيات وواحد وكل مساهم. هم ما سمعوش بالك ولا؟ شوف les affiches تعملت partout، ثم des spots في الاذاعات، ثم des spots في التلفز صارت، فهمتني؟ انا ما شفتهمش، ما حكاوا لي عليهم، خاطر انا ما نتبعش، مانيش الاول. انا وكان جيت من الناس اللي تلوج على الفخ وعلى الهيبي وكل، راني ما خليت ما عملت، والكل راهو هو رئيس الميناء وهو امر الميناء، هو اللي يتصرف هو الميناء. انا اعطيني la réalité، ce qu'il y a sur le terrain، شنو هي الحاجات اللي قمنا بها وشنو نجموا نعملوا. عندها علاقة بال توا ثم مثلا جمعية حماية البيئة والميناء، وين؟ ماهيش موجودة. noir et blanc موجود، ولكن شفت ما حسيب احنا كما قلت لك، بالنسبة لنا احنا نعاود نكرر، راهو بالنسبة لنا احنا كوكاله وكاداره ميناء لهنا ديما ساعين باش يكون الميناء هو انظف ما يمكن. الحمد لله. فهمتني؟ هذا اللي ساعينه، وان شاء الله ربي يوفقنا، فهمتني، بالمساعده والمساهمة نتاع الخيال، خاصة المجهزين، خاطر كي يوصل on implique احنا المجهزين والمدخلين في الميناء في الحملة نتاع النظافة خير من نجيب ناس من برا، خاطر وقت اللي هما بيديهم يحسوا بالجدوى نتاعك الحملة هيك ويساهموا فيها، تولي معناها حملات دورية، واللي هو بيدو معناها مش معناها يقوم يساهم معنا في الحملة فقط، هو بيدو يولي يحاول يوعي، يولي يحاول يوعي les subordonnés نتاعو على النظافة نتاع الميناء ويوعيه، معناها حتى كي باش يلوح دبوزه في الماء يقولوا لك تلوح ثم inconvénient فيها ainsi de suite. هذا شنو اللي قاعد نسعى له، والحمد لله معناها بدات l'initiative، معناها كيما العربة بدات تمشي. نعم، سمعني. On a démarré، معناها الخيال البحار الكل حسوا بالمجهود اللي قمنا به، وان شاء الله ربي يوفقنا. ربي يوفق ان شاء الله.